بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم في قناتي على اليوتيوب يوسف مات. اليوم إن شاء الله غادي نحاول نطرح معكم تمرين جوج من الامتحان الوطني 2013 الدورة العادية اللي كيخص أعداد العقدية في إطار السلسلة ديال تصحيح الامتحانات اللي بديتها. أنا بديت التمرين الأول في الحصة اللي فاتت اللي كان 2012 الدورة العادية. إذا نبدأ إن شاء الله بالسؤال الأول اللي يقول لنا تحقق أن 1 زائد إي عامل لناقص 3 زائد 6 إي يساوي ناقص 9 زائد 3 إي. وقبل نحاول نعطيكم بعض المعطيات اللي غنحتاجوها اللي هما الألحاق A و B و C. عندنا A لاحقها A و B دات لاحق B و C دات لاحق C، حيث A يساوي عطينا 7 زائد 2 إي، و B يساوي 4 زائد 8 إي، و C يساوي ناقص 2 زائد 5 إي. إذن هنا أولا ألف لنتحقق أن 1 زائد إي عامل لناقص 3 زائد 6 إي يساوي ناقص 9 زائد 3 إي. إذن الجواب غنديرو لدينا كناخدو هاد التعميل اللي عطينا اللي هو 1 زائد إي عامل لناقص 3 زائد 6 إي، غنقومو بنشر هاد الجزء هذا. إذن 1 في ناقص 3 هي ناقص 3، 1 في 6 إي هي زائد 6 إي، إي في ناقص 3 هي ناقص 3 إي، ثم إي في 6 إي اللي هي 6 إي أس 2 إي أس 2 نعوضها بناقص 1 غتبقى عندنا ناقص 6. إذن تساوي ناقص 3 ناقص 6 هي ناقص 9، 6 إي زائد 3 ناقص 3 إي هي زائد 3 إي. في نفس السؤال وبين أن C ناقص A على B ناقص A تساوي 1 زائد إي. دونك في نفس السؤال لنبين أن C ناقص A على B ناقص A تساوي 1 زائد إي. الجواب لدينا C ناقص A على B ناقص A يساوي، نعوضو C بالقيمة ديالها اللي هي ناقص 2 زائد 5 إي، ناقص A اللي هي 7 زائد 2 إي، مقسومة على B 4 زائد 8 إي، ناقص 7 زائد 2 إي. إذن يساوي ناقص 2 ناقص 7 هي ناقص 9، 5 إي ناقص 2 إي غتبقى عندنا 3 إي، مقسومة على 4 ناقص 7 اللي هي ناقص 3، 8 ناقص 2 اللي هي 6 إي. إذن باش نتخلصو من إي اللي عندنا في المقام غنستعملو المرافق. إذن غتبقى عندنا ناقص 9 زائد 3 إي عامل المرافق ديال المقام اللي هو ناقص 3 ناقص 6 إي، مقسومة على قلنا الجزء دائما الزاد في الزاد بار كيعطينا هو الجزء الحقيقي أس 2 زائد الجزء التخيلي أس 2. دونك بعد النشر ناقص 3 أو ناقص 9 في ناقص 3 هي 27، ناقص 9 في ناقص 6 غتعطينا زائد 54 إي، 3 إي في ناقص 3 هي ناقص 9 إي، 3 إي دونك زائد في ناقص هي ناقص، و إي أس 2 اللي عطينا ناقص 1 في ناقص ترجع عندنا زائد 18 مقسومة على 9 زائد 36. نكملو هنا تساوي
عندنا 27 زائد 18، 37 هي 45. 54 ناقص 9 هي 45 زائد 45 إي مقسومة على 9 زائد 36 اللي هي كذلك 45. إذا غنعملو ب45 يبقى عندنا 1 زائد إي مقسومة على 45 بعد الاختزال تعطينا 1 زائد إي. وكذا فيما يخص سؤال 1 ألف. سؤال باء: استنتج أن المسافة AC تساوي AB في جذر 2. إذا نستنتج أن المسافة AB تساوي أو AC تساوي AB جذر 2. السؤال باء: استنتج أن AC تساوي جذر 2 في المسافة AB. لدينا معيار ديال A ناقص C على B، أو عفوا العدد اللي حسبنا اللي هو C ناقص A على B ناقص A يساوي المعيار ديال 1 زائد إي يكافئ. كنعرفو المعيار ديال C ناقص A هو المسافة AC، والمعيار ديال B ناقص A هو المسافة AB. إذا نساوي المعيار ديال 1 زائد إي اللي هي 1 أس 2. دونك المعيار هو الجزء الحقيقي أس 2 زائد الجزء التخيلي أس 2 يساوي جذر 2 يكافئ AC تساوي AB في جذر 2. إذا جذر 2 AB. وأعطي قياس للزاوية الموجهة AB AC. دونك لدينا كنعرفو بأن قياس الزاوية AB AC يوافق الارغيمون ديال زد سي اللي هي سي ناقص زد أ، يعني لاحق المتجهة AC على لاحق المتجهة AB اللي هي بي ناقص أ بترديد 2 بي، يعني يوافق الارغيمون ديال 1 زائد إي بترديد 2 بي. إذا باش نلقاو قياس ديال الزاوية خصنا نحدو الارغيمون ديال 1 زائد إي. باش نحدو الارغيمون يعني غنحدو الشكل المثلثي. ولدينا 1 زائد إي يساوي، نعملو بالمعيار. المعيار حسبناه في السؤال اللي قبل اللي هو جذر 2. إذا غيبقى عندنا 1 على جذر 2 زائد إي في 1 على جذر 2. إذا يساوي جذر 2. الزاوية هي اللي عند الجذر كوس 1 على جذر 2 والسينيس 1 على جذر 2 هي بي على 4. إذا كوس بي على 4 زائد إي سينيس بي على 4. ومنه ما يهمنا هو الارغيمون ديال هاد العدد. الارغيمون لقيناه هو بي على 4، وبالتالي غنقولو بأن الزاوية AB AC القياس ديالها يوافق بي على 4 بترديد 2 بي. السؤال ثانيا: ليكن R دوران الذي مركزه بي وزاويته بي على 2. دونك السؤال الثاني كيخص الدوران. ثانيا عندنا R دوران مركزه B وزاويته
على جوج. سؤال ألف، بين أن لحاق دي صورة النقطة أ بالدوران R هو 10 زائد 11 إي. السؤال لنبين أن لحاق دي صورة أ بالدوران R هو دي يساوي 10 زائد 11 إي. دونك لدينا دي صورة أ، إذا نقولو R دو أ يساوي دي يكافئ. دونك التمثيل العقلي ديال الدوران كناخدو اللحق ديال النقطة اللي هي الصورة زد دي يساوي اكسبونونسيال إي في تيتا اللي هي بي على جوج زاوية الدوران، عامل لي زد أ اللي هي أ صغيرة كعامل لي زد أ زائد زد أو ناقص اللحق ديال مركز الدوران اللي هو بي زائد مركز أو لحق مركز الدوران، إذا يساوي اكسبونونسيال إي بي على جوج هي كوس بي على جوج زائد إي سينيس بي على جوج. أ اللي هي 7 زائد جوج إي ناقص بي يعني ناقص 4 ناقص 8 إي زائد 4 زائد 8 إي يساوي كوس بي على جوج هو صفر، إذا غيبقى عندنا كوسينيس بي على جوج هي واحد، يبقى عندنا إي عامل 7 ناقص 4 هي 3 جوج ناقص 8 هي ناقص 6 إي زائد 4 زائد 8 إي. دونك نشرو 3 إي إي في إي هي إي أس 2 ناقص 1 في ناقص يعطينا زائد 6 زائد 4 زائد 8 إي. إذا دي يساوي 6 زائد 4 هي 10 3 زائد 8 هي 11 إي. سؤال باء، احسب دي ناقص سي على بي ناقص سي واستنتج أن النقاط بي سي دي مستقيمية. إذا السؤال باء مطلوب منا هو تبسيط العلاقة ثم استنتاج استقامية النقاط. إذا ملي كيقولنا استنتاج استقامية النقاط ننطلق من واحد العلاقة، خصنا نلقاو بأن هذاك الشكل الجبري ديال هذاك العدد يكون عبارة عن عدد حقيقي، يعني الشكل الجبري ديالو غيكون فيه غير الجزء الحقيقي، الجزء التخيلي غيكون منعدم. إذا باء لدينا قلنا دي ناقص سي على بي ناقص سي، دي ناقص سي على بي ناقص سي يساوي دي حسبناها هي 10 زائد 11 إي ناقص سي اللي هي ناقص جوج زائد 5 إي مقسومة على بي اللي هي 4 زائد 8 إي ناقص سي جوج زائد 5 إي يساوي 10 ناقص في ناقص يعطينا هي زائد يعني 12 11 إي ناقص 5 تبقى عندنا هي زائد 6 إي مقسومة على 4 ناقص في ناقص هي زائد يعني يعطينا 6 8 ناقص 5 غتبقى عندنا 3 إي. دونك نعملو في البسط بالعدد 2 تبقى عندنا 6 زائد 3 إي على 6 زائد 3 إي. بعد الاختزال تبقى عندنا العدد 2. استنتاج غنديرو بما أن دي ناقص سي على بي ناقص سي ينتمي إلى R، فإن النقاط بي و سي و دي مستقيمية. كي لاحظتوا في التمارين ديال الأعداد العقدية فهي سهلة جدا، يكفي الإنسان يكون ضابط العلاقات ديال الدرس ديالو، يعني الإزاحة والتحاكي، الشكل الجبري، الشكل المثلثي والشكل الأسي. نتمنى تكون استفدتوا من هذا الامتحان إن شاء الله، يعني في هذا التمرين هذا، وإن شاء الله نرجع معكم في تمرين آخر كيخص كذلك الأعداد العقدية.
شكرا على المتابعة، إلى حصة أخرى إن شاء الله، وإلى اللقاء.